لو عايز تعرف مين هو ويجز ورحلته اللي وصل له كانت عامله ازاي، تعالى وانا اقول لك. ويجز اسمه الحقيقي احمد علي، مواليد 98، نشأ في الورديان في اسكندريه. عنده 6 اخوات بس مش من نفس الام والاب، ووالده ووالدته انفصلوا طبعا، ووالده سافر السعوديه. والدته كانت شغاله في احدى المستشفيات في اسكندريه عشان خاطر تعرف تصرف عليه. ويجز كان من ضمن مشاكله انه ما بيقعدش في مدرسه واحده كتير، لانهم كانوا بيتنقلوا كل شويه من مكان لمكان، فده خلاه طبعا يروح مدارس كتير وخلاه ما يعرفش يكون صديق دايم معاه على طول. اما عن اخواته فويجز قال قبل كده ان اخوه الكبير حاول يكلمه كذا مره بس هو ما بيردش عليه، لانه دايما فاكر ان ده اوردر من مامته او من خاله ان هو كلم اخوه الكبير. وقال قبل كده في تصريح ان اخوه يعني بيكرهه. اما عن خالد اخوه، وده اخوه الصغير، فعلاقته بيه كويسه بس مش شغال معاه، شغال شغل مع نفسه، بس بيحضر لويجز حفلاته وعلاقتهم ببعض كويسه. ومحدش تقريبا بيحضر له حفلات خالص من عيلته غير خالد اخوه. ويجز كان في مدارس حكومه، وفي الثانويه دخل مدرسه حسان بن ثابت، وهنا بقى كانت بدايه الراب. اتعرف ويجز في الثانوي على سيد العجمي اللي كان بيغني وقتها راب، وهو ده اللي علم ويجز ازاي يغني ويكتب راب. وكان وقتها كانوا بيخلعوا ويروحوا على قهوه اسمها الصوامع، وويجز قال اسمها كتير، كانوا بيقعدوا عليها، وكان سيد العجمي بيعلمه ازاي تكتب وازاي تغني راب وازاي اسلوب الراب. وبعد كده سيد العجمي عرفه على اسلام حسان اللي كان مغني راب برضه وكان اكبر منهم بسنتين، الشهير بدبل اي، وبقوا هما الثلاثه اصحاب جدا وبيقعدوا مع بعض يكتبوا مع بعض راب ويغنوا. ولما جت بقى الثانويه العامه ويجز وسيد العجمي نجحوا، بس سيد العجمي دخل هندسه وويجز دخل كليه اداب. بس ويجز في اولى كليه سقط، ولما سقط قال لوالدته ان هو عايز يسيب الكليه، وراح ساعتها اشتغل في فودافون يو كي اللي في اسكندريه في شارع سوريا. بس يا دوب ما كملش شهر ونص وراح لمامته قال لها انا هسيب الشغل عشان عايز اركز اكتر في التراكات اللي بنزلها على اليوتيوب. اي نعم ما كانش مشهور وقتها، بس ويجز كان مقتنع انه لو كمل وفضل يواظب ممكن ساعتها يوصل لحاجه، وفعلا ساب الشغل. وفي الوقت ده ويجز ما كانش بيعمل اي حاجه غير انه بيغني ويصور بموبايله ويرفع على اليوتيوب ومستني رد فعل الجمهور. وكان من ضمن التراكات دي تراك اسمه تي ان تي، والتراك ده هو اللي خلى ويجز يتشاف شويه. ولما تراك تي ان تي اتشاف انضم وقتها لفرقه اسمها مغني راب، وكان صاحبها اسمه دينيو او ياقوت، وهو ده اللي علّى ويجز شويه كمان. دينيو كان بيحب جدا ويجز لدرجه انه كان بينشر اغاني ويجز وكان بيطلعه معاه حفلاته، وده خلى ويجز يتشاف بنطاق اوسع. بس ساعتها ويجز قعد شويه وبعد كده انفصل عن الفرقه، لان هم ما كانوش متفقين مع بعض في الكتابه وفي الاسلوب وفي كذا حاجه. وبالمناسبه دينيو ويجز ما بيكلموش بعض دلوقتي، لان دينيو زعلان من ويجز لانه لما طلع في لقاء وقال له مين اللي علمك الغنى، فويجز رد وقال انه خاله هو اللي علمه الغنى، لانه كان بيشوفه دايما بيغني راب فتعلم منه. وفي 2019 ويجز اخد خطوه جديده لما مغني المهرجانات السادات كلمه وقال له تعالى نعمل تراك مع بعض. عملوا تراك اوديو بس نزل، وبعد كده عملوا تراك عملوه كليب وكان اسمه خربان، وده خلى ويجز طبعا يتشاف بنطاق اوسع، لان السادات زي ما قلت لكم وقتها كان مشهور. وبعديها ويجز عمل التراك اللي خلى الناس كلها تعرفه، وهو تراك الرحلة الحقيقية لويجز من شاب جاي من الورديان للشاب ده اللي هو العالمي. وبجد ويجز كسب ناس كتير بمواقفه اللي قدمها قدام العالم كله الفترة الأخيرة عن القضية الفلسطينية طبعا. وأنا واحد من الناس ما كنتش من جمهوره قوي، كان ممكن أسمع تراك كده أغنية كل فين وفين، بس أنا دلوقتي بقيت من جمهور ويجز بدليل إن أنا عامل حلقة عنه مخصوص. وفي الآخر شابوه ويجز وشابوه لوالدته، اللي لما ويجز اتسأل ايه اصعب حاجه مريت بيها في حياتك، قال لما والدتي راحت قعدت في السعوديه 40 يوم، كان ده الوقت الوحيد اللي ما قعدتش فيه مع والدتي من اول ما اتولدت. ففي الاخر شابوه لويجز وشابوه لوالدته عن التربيه المحترمه دي.